السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. هنتكلم دلوقتي عن أول سيكشن في الفسيولوجي. هو يعني السيكشن ده عن ثلاث مواضيع أساسية: الهارت ساوندز والراديال بالس والارتيريال بلاد بريشر. تمام. هو سيكشن بسيط جدا ومش هياخد معانا وقت إن شاء الله. طيب هنتكلم أول حاجة عن الهارت ساوندز، الأصوات بقى اللي بتطلع من القلب. الانترودكشن ده بيقول لي في أول سطرين يعني إن القلب لما بينقبض في السيستول والدايستول وفي البيتنج بتاعه بيطلع لي أصوات. هم قسموا الأصوات دي لصوتين: فيرست هارت ساوند وسكند هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند نعرف ان هما بسبب الكلوجر اوف الاتريو فنتريكولار فالفز، الاي في فالفز بتقفل فبتطلع لي الفيرست هارت ساوند. طيب الفيرست هارت ساوند احنا عايزين نعرف ان هما بيبقى فيهم حرف ال كتير، يبقى لو، يبقى لونج، ويبقى لب. تمام. فالبيتش او التردد بتاعه هيبقى لو بيتشد يعني 60 هرتز. تمام. التردد بتاعه منخفض. وبيقولوا على الصوت ده لب، يعني هو لو بيتشد او لب. طيب الديوريشن بتاعه بيبقى لونجر، بيبقى 16 من 100 ثانيه. الريليشن ده يعني هو بيحصل امتى بالنسبه للكاردياك سايكل؟ بيحصل في الايزومتريك كونتراكشن وفي الفيرست بارت اوف الايجكشن. تمام كده. احنا اتكلمنا عن الموضوع ده في محاضره الكاردياك سايكل. البيست هير يعني اقدر اسمعه منين الفيرست هارت ساوند؟ مش هو بيتكلم عن الاي في فالفز اللي هما الميترال والترايكاسبيد؟ يبقى اكيد هسمعه في الميترال اريا والترايكاسبيد اريا. يبقى كده الفيرست هارت ساوند بسبب الكلوجر بتاع الاتريو فنتريكولار فالفز بيبقى لو بيتشد يعني 60 هرتز، التردد بتاعه منخفض، بسميه اللب. تمام. الديوريشن بتاعه بيبقى لونجر 16 من 100 ثانيه. بيحصل امتى؟ في الكاردياك سايكل، في الايزومتريك كونتراكشن وفي الفيرست بارت من الايجكشن فيس. البيست هير يعني اقدر اسمعه منين؟ يعني احسن مكان اسمعه في الجسم بيبقى في منطقه الميترال اريا والترايكاسبيد اريا. ده بالنسبه للفيرست هارت ساوند. السكند هارت ساوند بسبب الكلوجر اوف السيميليونر. السيميليونر اللي هم الاورتيك والبلمونري. تمام كده. طيب البيتش او التردد بتاعه هيبقى هاي بيتش يعني بيوصل ل 100 هرتز. تمام. وده بيسموه الدب. يبقى كده الفيرست هارت ساوند بيبقى لب والسكند بيبقى دب، يعني التردد بيبقى ماشي كده لب دب لب دب وهكذا. تمام. الديوريشن بتاعه بيبقى شورتر، 1 من 10 ثانية. الريليشن بيحصل فيه الايزومتريك ريلاكسيشن فيس. ماشي. الحاجات دي كانت التفاصيل دي كانت اتقالت في الكاردياك سايكل، فالموضوع اكيد هيبقى بسيط دلوقتي. البيست هير بقدر اسمعه منين كويس؟ في منطقة الاورتيك اريا والبلمونري اريا. يبقى كده السكند هارت ساوند من الكلوجر بتاع السيميليونر اللي هم الاورتيك والبلمونري. البيتش بتاعه او التردد بتاعه بيبقى هاي بيتشد، بيبقى بيوصل ل 100 هرتز وبنسميه الدب. طيب الديوريشن بتاعه بيبقى شورتر، 1 من 10 ثانية. بيحصل فين بالنسبة للكاردياك سايكل؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. اقدر اسمعه كويس فين؟ في الاورتيك اريا والبلمونري اريا. الارياز دي هنتكلم عليها في الصفحة الجاية. طيب اهمية ان انا اعرف اصوات القلب دي ليه؟ لان انا دلوقتي عرفت النورمال. لو الصوت اتغير، لو حصل ابنورمال في الصوت، يعني الصوت بقى ابنورمال، اقدر دلوقتي احدد ان في كاردياك ديزيز زي الفالفولار ديزيز. مشاكل بقى في الصمامات، ارتجاع الصمام والحاجات دي بيبقى لها اصوات معينة كده بنسميها ميرمرز. هي بالعربي معناها لغط يعني، اصوات كده غير طبيعيه، ابنورمال. تمام. مش النورمال اللي انا عارفها اللي هم الاس 1 والاس 2، في اس 3 في اس 4. الحاجات دي كلها بتبقى ابنورمال بقى، ويعني بتوع الكارديو هم اللي عارفين الاصوات دي. طيب الماتيريالز بقى اللي بعوزها عشان اعرف الصوت او اسمع الصوت. بعوز ستيثوسكوب اللي هي السماعه دي بتتكون من اول حاجه 2 اير بيسز اللي هم الاجزاء دي اللي بحطها في وداني. تاني حاجه ماشي، دول اللي بيتحطوا في الاوديتري ميتس يعني في الود. ذا اير بيسز، الاير بيسز دي بتبقى متصله برابر تيوب، هي دي الرابر تيوب. ماشي. الرابر تيوب دي بتوصلها بتشيست بيس. يبقى هي كده الستيثوسكوب السماعه بتتكون من جزئين: اير بيس وتشيست بيس، واصل ما بينهم تيوب. تمام كده. التشيست بيس هي بتتكون من حاجتين: حاجه اسمها البل اللي هو الجزء الصغير اللي فوق ده هو البل. تاني حاجه اللي هي الديافرام اللي هو الجزء الكبير من تحت كده. تمام. ولو حد معاه سماعه يعني عشان يبدل ما بين الديافرام والبل بيلف الشيست بيس. تمام. فبيسمع بقى يا اما بالبل يا اما بالديافرام. طيب البل ده بعوز منه ايه او بستفاد منه ايه؟ ان هو بيقيس اللو بيتش ساوندز، يعني الترددات المنخفضه. يبقى كده اقدر اسمع بيه الاس 1. تمام. الاس 1 بستخدم معاه البل. طيب بالنسبه للدايفرام بيسمع الهاي فريكوانسي ساوندز او الهاي بيتش ساوندز اللي هي الاس 2. ماشي كده. يبقى كده الماتيريالز اللي انا بعوزها: الاستيثوسكوب بتتكون من ايه؟ تو بيسز. اول حاجه اير بيس والتشيست بيس. الاير بيس هم اتنين اير بيس كده بتحطوا في الاوديتروميتس، متوصلين برابر تيوب. الرابر تيوب دي موصلاهم بالتشيست بيس.
chest piece بتتكون من حاجتين، يا بيل يا دايفرام. البيل كلمه صغيره يبقى بيقيس اللو بيتشد ساوندز اللي هم الاس 1، انما الدايفرام كلمه كبيره بيقيس الهاي فريكونسي ساوندز او الاس 2. تمام كده. البروسيجر بقيس بقى او بسمع الصوت بتاع القلب ازاي، ان انا بعمل اوسكالتيشن في منطقه يعني بتبقى كويت بليس، مكان هادي. الاير بيسز اوف ذا سيسكو ماست بي ويل فيتنج، يعني اركب السماعه في وداني كويس. بعد كده احط بقى البيل. دلوقتي انا هتكلم عن البيل اللي هو بيقيس ايه، بيقيس اللو بيتشد ساوندز، تمام، اللي هم الاس 1. الاس 1 كانوا الترايكاسبيد والميترال. طيب المناطق بقى اللي احنا قلنا عليها في الاس 1، الميترال اريا والترايكاسبيد اريا بتوع الفيرست هارت ساوند. الميترال اريا بتبقى موجوده في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، تمام، في نفس مكان الايبكس بتاعت الهارت. بصوا على الصوره كده، ده الميترال اريا موجود في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. الخط الاسود ده هو الميد كلافيكولار لاين، ماشي، في نفس منطقه الايبكس بتاعت الهارت. طيب دي الميترال اريا. الترايكاسبيد اريا دي بتبقى موجوده في اللور بارت اوف السترن، هنا اهي، تمام. دي الترايكاسبيد اريا موجوده في اللور بارت اوف السترن. يبقى كده انا بستخدم البيل عشان اقيس اللو بيتش ساوندز، الترددات المنخفضه من الاصوات. بسمع بيها ايه، الفيرست هارت ساوند اللي هم بيحصلوا نتيجه ان الاي في فالفز بيقفلوا. طيب الاي في فالفز في منهم مين، الميترال والترايكاسبيد. يبقى انا هحط السماعه مره في الميترال اريا ومره في الترايكاسبيد اريا. في الميترال اريا عشان اسمع الميترال فالف وهو بيقفل. طيب بتبقى موجوده فين، في فيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، دي الميترال اريا. انما الترايكاسبيد اريا بتبقى موجوده في اللور بارت اوف الاسترن. كده احنا خلصنا الاس 1، خلصنا البيل. طيب نيجي دلوقتي على الدايفرام. هقلب التشست بيس دلوقتي عشان اشغل الدايفرام عشان اسمع الهاي فريكوانسي ساوندز، تمام. بالنسبه بقى للهاي فريكوانسي ساوندز انا هسمع بيهم اللي هو الاس 2. الاس 2 اللي هي الاصوات اللي بتحصل لما السيميليونر فالفز بتقفل، اللي هم الاورتيك فالف والبلمونري فالف. بحط السماعه فين، بحط السماعه في الاورتيك فالف والبلمونري فالف. طيب سكيما سريعه كده، مش دولك الاس 2 ساوندز، يبقى كده انا هشتغل على السكند انتركوستال سبيس، تمام، ومره ناحيه اليمين ومره ناحيه الشمال. طيب اول حاجه هنتكلم عليها اللي هي الاورتيك اريا. مش كلمة اورتيك ار فيها ار، يبقى كده ناحية اليمين، يبقى كده السكند رايت انتركوستال سبيس كلوز تو ستيرن. انما البلمونري فيها حرف ال، يبقى كده على طول ناحية الشمال، يبقى كده السكند ليفت سبيس كلوز تو ستيرن. ماشي، وادي الرسمة عشان الصورة دي ممكن تيجي اصلا ويمسح لك مثلا البلمونري دي ويقول لك المنطقة دي بقيس فيها ايه، بسمع فيها ايه، وهكذا. تمام. يبقى كده البلمونري اريا فيها ال، يبقى ناحيه الليفت سكند، ليفت سكند انتركوستال سبيس. انما الاورتيك اريا فيها حرف الار، يبقى كده في السكند انتركوستال سبيس ناحيه الرايت. اوكي، خلاص كده احنا خلصنا الاس 1 والاس 2 وخلصنا موضوع الهارت ساوندز. انا هحط لكم فيديو كده دلوقتي في اصوات حقيقيه بقى للاس 1 والاس. يا جماعه عن البالبيشن اوف الراديال بالس، ازاي احس البلس اللي بيطلع من الراديال ارتري. هو ايه اصلا الراديال بالس؟ هو عباره عن الويف اللي بتطلع من الفنتريكولار كونتراكشن بتتنقل بقى على الوول اوف البلاد فيسلز. لما الفنتريكل بيعمل كونتراكشن بيعمل ويف كده، تمام، بسبب الكونتراكشن اللي عمله. الويف دي بقى بتمشي في الوولز بتاعت البلاد فيسلز، انا بقدر احسها بقى في الراديال بالس. طيب الميثود بعمل كده ازاي؟ عن طريق البالبيتنج في لور بارت اوف راديال ارتري، ان انا بحس باللور بارت، الجزء اللي تحت ده من الراديال ارتري، زي اللي باين في الصوره هنا، ده اللور بارت من الراديال ارتري، تمام. راديال ارتري اوفر ذا لور بارت اوف الراديوس، في اللور بارت بتاع الراديوس، عشان في المنطقه دي بيبقى سبكوتينيوس، اقدر احسه في المنطقه دي، تمام. طيب باي بالمر اسبيكت اوف التيرمينال فالانجيس. يعني ايه البالمر اسبيكت؟ يعني الجزء الداخلي من التيرمينال فالانجيز اللي هي اخر عقل في الصوابع، تمام. وانا بستخدم الميدل 3 فينجرز، الميدل 3 فينجرز اللي هم الاندكس والميدل والرينج فينجرز، تمام. ايه كميه التمام دي كلها؟ طيب ده الاندكس
وده الميدل، واللي في الاخر خالص ده الرينج. السيجنيفيكانس انا بستفاد ايه من الموضوع ده؟ ان انا بعرف الريت، بعرف الريزم، بعرف الفورس، بعرف الكونديشن اوف الارتيريال وول. الريت ان انا بعرف عدد البلسيشن او النبضات اللي بتظهر في الراديال ارتري في الدقيقه الواحده، اللي هي بتبقى في الطبيعي من 60 ل 90. بستنتج من كده ايه؟ بعرف الهارت ريت. تمام كده. يبقى اول استفاده انا استفدتها هي الريت. بعرف الريت يعني النمبر اوف البلسيشن بير مينيت اللي هو في الطبيعي من 60 ل 90. اقدر بقى على كده احدد الهارت ريت. الريزم هل هو ريجولار ولا irregular؟ يعني بص كده، ده كده ريجولار. الريجولار تمام. هو كده في الحاله دي انا بقدر احدد الريزم هل هو ريجولار ولا irregular. تمام. فبرضه اقدر احدد الريزم بتاع الهارت. الفورس بقى، يعني ايه الفورس؟ هي الاكسترنال بريشر، الضغط الخارجي اللي انا بعوزه عشان اقفل البلاد فلو، او اقطع البلاد فلو، اقفل الارتري. تمام. يعني انا بضغط بصبعي من بره، هعوز قد ايه ضغط خارجي عشان اقفل الارتري ده؟ كل ما عوزت ضغط اكتر كل ما كان الكونتراكشن او البلس اللي بيحصل في الارتري قوي. انما لو ضغطت حاجه بسيطه، لو يا دوب حسست بس على الارتري ولقيته قفل، يبقى كده اصلا البلسيشن ضعيف، النبض اللي جوه الارتري ضعيف. تمام. فهو الفورس هو عباره عن الاكسترنال بريشر نيدد تو اوكليود ذا بلاد فلو كومبليتلي، ان انا هو الضغط الخارجي اللي انا بعوزه عشان اقفل او امنع البلاد فلو بشكل تام. طيب تيستد باي بريسنج اون ذا ارتري، ان انا بقفل الارتري باي البروكسيمال فينجر اللي هو اللي هنا. بصوا يا جماعه في الصوره، البروكسيمال فينجر اللي هو الرينج فينجر اللي هو ده. لو ضغطت جامد هنا وقفلت الارتري طبيعي مش هحس بالبلسيشن في الميدل، صح كده؟ خلاص، يبقى هنا بقى بيقول لي ان انا بضغط بالبروكسيمال فينجر تو اوكليود ذا ارتري لحد ما في الارتري، لحد ما الميدل فينجر ما يحسش باي بلسيشن. يعني انا بضغط بالرينج فينجر اللي هو البروكسيمال اللي هنا في الصوره لحد ما في الارتري. اول ما في الارتري مش هحس باي بالسيشن في الميدل فينجر. هو ده الكلام. طيب اقدر احدد من كده ايه السيستوليك بلاد بريشر، واعرف قوه الفورس بقى واعرف الفورس هل هو نورمال طبيعي ولا ويك ولا بيج قوي. تمام. وكل بقى نوع من دول لو ويك او بيج بقى تشخيصات وامراض حوارات كده كبيره تانية لوحدها. تمام. يبقى انا كده عرفت الريت، عرفت الريزم، عرفت الفورس. اخر حاجه الكونديشن، ان انا بعرف الكونديشن حاله الارتيريال وول، الارتري عامل ازاي، شكله عامل ازاي. لو هو عامل زي الكورد، عامل زي الحبل كده، استنتج على طول ان الشخص ده عنده اثيروسكليروز، تصلب في الشرايين. تمام. واقدر احدد الموضوع ده ازاي؟ ان انا بضغط، بعمل بريسنج ورولينج حوالين الراديال ارتري، بضغط بصوابعي والفها كده حوالين الراديال ارتري. لو لقيته عامل زي الحبل يبقى الشخص ده عنده اثيروسكليروز. ماشي كده يا جماعه؟ يبقى كده نعيد بقى البالبيتيشن اوف الريدال بالس بسرعه. هي عباره، الديفينيشن عباره عن ويف اوف ventricular كونتراكشن بتمشي في الوول بتاع البلاد فيسز. الميثود انا بعمل ايه؟ بالبيتنج لللور بارت اوف الريدال ارتري، اللور بارت اوف الريدال ارتري اللي موجود على اللور بارت اوف الراديوس. ماشي. عشان في المنطقه دي الراديال ارتري بقدر احسه، بيبقى سبكوتينوس. تمام. باي البالمر بالمر اسبكت، يعني الجزء الداخلي من التيرمينال فالانجيس اوف الميدل 3 فينجرز اللي هم الاندكس، الميدل، والرينج فينجر، واللي هم بيبقوا محطوطين زي الصوره دي بالظبط. تمام. يبقى ده الرينج، ده الميدل، واخر واحد على اليمين اللي هو الاندكس. السيجنيفيكانس بستفاد ايه من الموضوع ده؟ بستفاد ايه من البالبيتيشن اصلا؟ ان انا اعرف الريت اللي هو عدد النبضات اللي بتحصل في الدقيقه وبس، اللي هي الطبيعي من 60 ل 90، وبعرف منها بقى الهارت ريت. الريزم هل هو منتظم ولا غير منتظم. الفورس بعرف الضغط الخارجي اللي انا المفروض اطبقه على الارتري لحد ما يقفل، واشوف بقى هل الضغط اللي بره ده كان كبير، فاعرف كده ان البلسيشن بتاع الارتري حلو وقوي، ولا الضغط لو كان ضعيف وقفلت الارتري بسهوله يبقى كده الضغط جوه الارتري ضعيف والبلسيشن في الارتري ضعيف، وهكذا. تمام. اهو ان انا بعمل بقى الفورس، قصدي هي الاكسترنال بريشر اللي انا بعوزه عشان اقفل البلاد فلو بشكل تام. التستد باي بريسنج اون ذا ارتري، بحط صبعي اللي هو البروكسيمال فينجر، بضغط بالبروكسيمال فينجر على الارتري لحد ما اقفل الارتري تماما. في المرحله دي مش هحس باي بلسيشن في الميدل فينجر. بعد كده بيقول لي ان انا اقدر اعمل انديكيشن للسيستوليك بلاد بريشر عن طريق الفورس. وكمان بقدر احدد بقى الفورس ده هل هو نورمال ولا هل هو ويك ولا هو لارج. الكونديشن اوف الارتيريال وول، ان انا بعمل بريسنج رولينج، بضغط على الارتري وبلف صوابعي حواليه كده عشان اشوف الوول بتاعه عامل ازاي. لو لقيته شبه الحبل يبقى الشخص ده عنده اثيروسكليروسيس. ماشي. احنا كده خلصنا الهارت ساوندز، خلصنا البالبيتيشن. دلوقتي هنتكلم عن الميجرمنت اوف الارتيريال بلاد بريشر، قياس الضغط بقى. اول حاجه بيقول لي ان الارتيريال بلاد بريشر هو اللاترال بريشر
هو الضغط اللي بيبقى من جوه على الوول من بره، فيعني هو بيبقى من جوه كده lateral pressure on the blood of the blood on arterial wall، على الارتيريال وول. السيستوليك بلاد بريشر هو الماكسيمم بريشر، اعلى قيمه للضغط بتوصل في الارتريز during السيستول. في مرحله السيستول توصل 120. الرينج الطبيعي بتاعها بيبقى من 90 ل 150. تمام، يبقى 30 فوق ال 120 او 30 تحت ال 120، من 90 ل 150. الدايستوليك بريشر هو المينيمال بريشر، اقل ضغط بيبقى موجود في الارتريز جاست بيفور الايجكشن، جاست بيفور الفنتريكولار ايجكشن. هو بيبقى كام؟ بيبقى 80. الرينج الطبيعي بتاعه من 60 ل 90. يبقى كده الارتيريال بلاد بريشر هو عباره عن اللاترال بريشر على البلاد من الناتج من البلاد على الارتيريال وول. السيستوليك اعلى قيمه للضغط كام؟ 120. الرينج بتاعه من 90 ل 150. طيب الدايستوليك ده اقل قيمه للضغط، المينيمال بريشر اللي بتبقى موجوده في الارتريز جاست بيفور الفنتريكولار ايجكشن، قبل ما يحصل ايجكشن للبلاد من الفنتريكل للاورطه بقى والبلمونري والكلام ده كله. الدايستوليك بيبقى كام؟ بيبقى 80. الرينج الطبيعي بتاعه من 60 ل 90. الماتيريالز اللي انا بعوزها عشان اقيس الضغط السفيجمو مانومتر، اللي هو جهاز الضغط اللي بستخدم فيه الزئبق. تمام اهو، this is apparatus used in routine measurement وفي الارتيريال. كلام فاضي ده كله مش مهم. بيتكون من ايه؟ نيجي بقى الاجزاء المهمه. بيتكون هنا من الكف، ديك عباره عن رابر باك. الكف اللي هي باينه قدامكم ديك اللي هي اللي بحطها على ايد الشخص اللي هيقيس له الضغط، هي الكف. هي بتبقى رابر باك ملفوفه كده بقماش او حاجه عشان اقدر اقفلها على ايد الشخص، يعني عشان تبقى على مقاسه واقيس الضغط صح. connected by one tube، بيبقى ماسك فيها two tubes. واحد ماسك فيه الميركوري مانوميتر، اللي هو حاجه عامله زي المسطره كده يا جماعه، او المقياس ده. تمام، اللي ببص عليه كده اعرف الضغط بقى كام. تمام، ده اول تيوب ماسك في الكف. تاني تيوب ماسك في الكف، ده بيبقى ماسك فيه البامب، المضخه اللي انا بضغط فيها تملى بقى الكف دي هواء. ماشي. والبامب دي بيبقى عليها حاجه اسمها ريليز فالف، اللي هو الفالف ده، اللي هو لو قفلته وضغطت كده بملى هواء، لو فتحته كده بفضي الهواء اللي جوه الكف. تمام، يبقى كده الصوره اهي. الحاجه الزرقاء دي اللي هي الكف اللي بلفها على ايد الشخص اللي هيقيس له الضغط. هي ماسكه بتو تيوبس، تيوب رايح الميركوري مانوميتر اللي هو ده، تمام، اللي بيديني القياس بتاع الضغط. والتيوب التانية بتبقى رايحة للبامب اللي هي بضغط عليها، او المضخة اللي بضغط عليها عشان املى الكف دي هواء. بيبقى فيها فالف من هنا، لو قفلت الفالف وانا بضغط يبقى كده هملى الكف، لو فتحت الفالف الكف هتفضي هواء، وكده انا اكون خلصت الضغط. تمام، قياس الضغط يعني. طيب ده اول حاجه ان انا بعوزه جهاز الضغط اللي هو سفيجمو مانوميتر. تاني حاجه بعوزها ايه؟ السماعه اللي هي ستيثوسكوب. الميثودز اوف الميجرمنت، بقيس الضغط بطريقه من اتنين. تمام، حاجه اسمها البلباتوري وحاجه اسمها الاوسكالتاتوري. يبقى كده عندي طريقتين، بلباتوري واوسكالتاتوري. البلباتوري ما بقعدش فيها سماعه. تمام اهو، method can be used determine only السيستوليك بلاد بريشر. انا بعرف فيها السيستوليك بلاد بريشر بس. تمام، ومش بستخدم فيها سماعه. البرنسبلز يعني انا بعمل ايه؟ البريشر انسايد ذا كف، الضغط اللي بيبقى جوه الكف بفضل ازوده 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 لحد ما يبقى اعلى من السيستوليك بلاد بريشر. لما بيبقى اعلى من السيستوليك بلاد بريشر، الضغط جوه البريكيال ارتري اللي انا ببقى شغال عليه تمام بيقف. قصدي البلاد فلو جوه البريكيال ارتري بيقف خلاص، يعني الدم ما بيبقاش يعدي من الارتري اتقفل. وفي الحاله دي الراديال بالس ديسابير، هيختفي. يبقى انا كده بعمل ايه؟ انا بزود الضغط جوه الكف لحد ما يبقى اعلى من السيستوليك بريشر، سيستوليك بلاد بريشر اللي جوه البريكال ارتري. البريكال ارتري اول ما يتقفل الدم مش هيعدي منه، مش هحس ببلس في الراديوس. تمام، في الراديال ارتري. فكده الراديال ارتري الصوت اللي جواه او البلس اللي جواه هيديسابير، هيختفي. البروسيجر انا بعمل ايه؟ بجيب الكف رابط فيرمري، يعني بلفها حوالين دراع الشخص اللي قايس له الضغط. لور ايدج بتاعتها، يعني الجزء اللي تحت من الزاويه بتاعتها من تحت كده بتبقى اعلى ب 3 سم فوق الكيوبيتال فوس. الكيوبيتال فوس اللي هي تبقى من الكوع بس من جوه كده، تمام، ناحيه الميديال يعني. هي بتبقى بحط اللور ايدج بتاع الكف 3 سم فوق الانتي كيوبيتال فوس. وبعد كده بخلي التيوبس اللي هي الخراطيم اللي واصله في الكف دي ناحيه الميديال سايد اوف ذا ارم، ناحيه الجسم من جوه كده، ناحيه الميديال. طيب بعد كده بيقول لي ان الميركوري مانوميتر اللي هو الجهاز بقى اللي انا بقيس بيه الضغط ده لازم يبقى محطوط في نفس الليفل بتاع نفس مستوى القلب عشان القياس يطلع مظبوط. تالت حاجه بعمل بالبيتيشن للراديال بالس على الريست بالميدل 3 فينجرز زي اللي قلناها في الصفحه اللي فوق. بعد كده بقى بفضل املى الكف بالهواء لحد
وانا قافل الفالف طبعا لازم اقفل الفالف الاول بتاع البامب وابدا اضغط كده عشان املى الكف بالهواء لحد ما الراديال بالس يختفي. اول ما الراديال بالس يختفي بعمل ايه ساعتها؟ بيقول لي with your fingers kept on the radial artery، بفضل مخلي الصوابع على الراديال ارتري وابدا افتح الفالف بالراحه شويه شويه، تمام، وريديوس البريشر، افضل اقلل البريشر جوه الكف gradually مش suddenly، يعني شويه شويه بفضل انزل الضغط حبه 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 كده لحد ما ابدا احس بالراديال بالس. اول ما احس بالراديال بالس كده انا قست السيستوليك بلاد بريشر، تمام. اهو ريدنج اوف الميركوري ليفل، يعني اول ما احس بالبلس ابص على طول على الجهاز، ساعتها انا اقدر احدد دلوقتي السيستوليك بلاد بريشر. راديال بالس ري ابيرز، يبقى كده انا قست على طول السيستوليك بلاد بريشر. يبقى كده البروسيجر انا بعمل ايه؟ بلف الكف حوالين دراع الشخص اللي هيقيس له الضغط. بتبقى موجوده فين؟ بتبقى موجوده اللور ايدج بتاعتها بتبقى 3 سم فوق الانتي كيوبيتال فوسا، والتيوبس بخليها ناحيه الميديال سايد من البادي. طيب الميركوري مانوميتر بحطه في نفس الليفل بتاع الهارت. البلبيت بحط 3 صوابع بقى اللي قلنا عليهم اللي هو الاندكس والميدل والرينج فينجر على الراديال ارتري واعمل بالبيتيشن. بفضل ازود بقى الكف بالهواء، بضغط بالمضخه كده او البامب وانا قافل الفالف لحد ما املى الكف بالهواء. لما املاها بالهواء فجاه كده هلاقي الراديال بالس اختفى. اول ما الراديال بالس يختفي هفضل سايب صوابعي برضو على الراديال ارتري وافضل انزل الضغط بقى شويه شويه لحد ما اسمع البلس، احس بالبلس في الراديال ارتري. اول ما احس بالبلس ابص على الجهاز كده اقدر كده اكون حددت السيستوليك بلاد بريشر. طيب الاوسكالتاتوري ميثود ده بستفاد فيه ايه؟ ان انا دلوقتي بستخدم السماعه واقدر احدد السيستوليك والدايستوليك. في البالباتوري انا كنت بحدد بس السيستوليك، انما دلوقتي هقدر احدد السيستوليك والدايستوليك. البرنسبل بقيس ازاي؟ بيقول لي ان البلد هو ماشي في البريكال ارتري بيبقى ماشي نورمال ستريم لاين في خط ثابت كده مع نفسه لامينر، يعني بيبقى ماشي على طول وسايلنت، يعني ملوش صوت وهو بيتحرك. لو جيت حطيت السماعه على البريكال ارتري من غير ما تكون لابس كف او عامل اي حاجه مش هتسمع اي صوت. طيب if the brachial artery is partially constricted، لو انت ضيقت الكف عليه او قفلته شويه هتبدا تسمع بقى الاصوات. الاصوات دي بسبب التربلنت اند بسبب يعني ان البلاد فلو بقى تربت، تمام. ولما بيبقى البلاد فلو تربت هيطلع لي اصوات اوديبل ساوندز، اصوات اقدر اسمعها اسمها الكورتيكوف ساوندز. الكورتيكوف ساوندز دي بقى عن طريقها اقدر احدد البلاد بريشر سيستوليك ودايستوليك. ماشي. البروسيجر بقى بعمل ايه؟ اول خطوتين زي ما قلناهم فوق في البلباتوري، ان انا بقفل الكف وبخلي التيوبس ناحيه اليمين والمانوم الجهاز بقى بيبقى محطوط على نفس الليفل بتاع القلب وهكذا. تالت حاجه ان انا بلبيت البريكال ارتري عند الانتي كيوبيتال فوسا، بحس بالبريكال ارتري عند الانتي كيوبيتال فوسا. وبعد كده بحط البل، واخدين بالكم، بحط البل، تمام، اوف الستيثوسكوب جنتلي اوفر على البريكال ارتري، يعني بحط البل بتاع الستيثوسكوب على البريكال ارتري. في البدايه بيقول لي نو ساوندز ار هير، مش هتسمع اي صوت. ليه؟ عشان الفلو اوف البلاد از ستريم لاين، انا لسه ما ضغطتش عليه وما عملتش اي حاجه، يبقى الضغط مسار الدم ماشي طبيعي ومفيش اي اصوات هتطلع. لما بقى ابدا املى الكف بالهواء، تمام، 30 ملم ميركوري فوق السيستوليك بريشر اللي انا جبته من البلباتوري ميثود. يعني ايه؟ هو في الحاله الطبيعيه المفروض الدكتور اصلا يقيس اول حاجه بالبلباتوري عشان يحدد السيستوليك، وبعد كده يشتغل بالاوسكالتاتوري يستخدم بقى السماعه. ولكن في مجتمعنا يعني هو بيقيس بالسماعه مره واحده اوسكالتاتوري ويريح دماغه. هو هنا بيقول لك في الخطوه دي انت بتزود الضغط لحد ما تعلى عن السيستوليك اللي انت جبته من البلباتوري ب 30. يعني لو انت جبت السيستوليك في البلباتوري مثلا 120، زود بقى في الضغط هنا عليه وصله ل 150. طيب لما اوصل ل 150 لو زودت يعني عن السيستوليك 30 ملم ميركوري مش هسمع اي صوت برضه، بيكوز البريكال ارتري، عشان البريكال ارتري في الحاله دي بقى مقفول مفيش اي دم بيعدي، فكده مش هسمع اي صوت. لما ابدا انزل الضغط شويه شويه في الكف البريشر بقى في الباك هيفضل ينزل، هيقل شويه شويه والتربلنت هيحصل ايه بقى؟ تربلنت بلاد فلو، يعني هيحصل لخبطه كده في البلاد فلو. البلاد بقى لما بيحصل فيه لخبطه في البلاد فلو بتاعته هيطلع لي اصوات اللي اسمها الكورتيكوف ساوندز. الكورتيكوف ساوندز دي انا هحط لكم دلوقتي فيديو كده في الاصوات بتاعت الكورتيكوفز والفيزز بتاعتها اللي هي كلير وبعدين ميرمرش ومش عارف ايه وكده.
طيب اول خطوه معانا اللي هي الكلير تابنج. الصوت بيبقى كلير في البدايه وطبيعي. اول ما اسمع الصوت ده، اول صوت اسمعه هو السيستوليك بلاد بريشر. بعد كده الصوت هيبقى عامل زي وش كده، مش هيبقى واضح، فبسمي الصوت ده ميرمرش. تمام اهو ميرمش. وبعد كده يكمل بقى ان هو يستمر فتره كده ان هو ميرمش، يعني صوت فيه وش مش واضح. وبعد كده يرجع تاني كلير تابنج، ولكن في الحاله دي هيزيد مره واحده، يعني جرادوالي هيبدا يزيد تدريجيا كده، هيعلى في الصوت هلاقيه عالي مره واحده. تمام. رابع حاجة بقى إن أنا هسمع أو الصوت هيبقى مافل. يعني إيه؟ إن هو suddenly decrease، فجأة كده هلاقيه واطي مرة واحدة، الصوت بقى واطي جدا، مش عارف أسمعه كويس. في الحالة دي أنا بقدر أقيس بقى الدايستوليك بلاد بريشر. وبعد كده الصوت بيختفي بقى. أول حاجة بيبقى كلير ميرمرش، كلير مافلد ديسابير، كلير ميرمرش، كلير مافلد ديسابير. في الكلير اول صوت اسمعه اللي هو السيستوليك بلاد بريشر. بعد كده هيبقى ملغوش شويه في وش، يبقى ميرمرش. بعد كده هيبقى كلير تابنج، يعني هيرجع كلير تاني، ولكن في المرحله دي في ثالث خطوه يعني هيزيد شويه شويه تدريجيا كده، الصوت هيعلى شويه. وفي المرحله الرابعه هلاقي الصوت بقى مفل، يعني هيحصل له suddenly decrease، هينزل مره واحده. وفي الحاله دي هيبقى هسمع الدايستوليك بلاد بريشر. اخر صوت اسمعه هو الدايستوليك. ولما اسمع الدايستوليك بعد كده الصوت هيختفي، اقوم بقى فاكك الجهاز وخلاص كده، شكرا. تمام كده يا جماعه. يبقى اول صوت بسمعه هو السيستوليك، اخر صوت بسمعه هو الدايستوليك. بيقول لي هنا الاوسكالتاتوري ميثود بتبقى مور اكيوريت، يعني هي دقيقه، ادق في القياس من البلباتوري، واقدر اقيس بيها برضو السيستوليك والدايستوليك. ولكن لازم اعملها بعد ما اقيس السيستوليك بالبلباتوري ميثود. ليه؟ عشان اتجنب حاجه اسمها الاوسكالتاتوري جاب. هي ايه الاوسكالتاتوري جاب؟ هي فتره من انقطاع الصوت او disappearance of الكورتيكوف sounds above الدايستوليك بريشر، ان انا ما بسمعهاش كده above الدايستوليك بريشر. وفي الحاله دي بغلط في التشخيص. يعني الشخص مثلا جاي لي عنده ضغط عالي، انا فجاه بدل ما اعلي، يعني بصوا معايا هنا، بصوا معايا في الصوره دي احسن. دلوقتي يا جماعه الشخص ضغطه 200، ماشي. انا ما عملتش بالباتوري، ما اعرفش السيستوليك عنده كام اصلا، فبديت ازود لحد ما وصلت ل 180 هنا. وعلى حسن حظي او سوء حظي لقيت ان الحته دي هي الاوسكالتاتوري جاب، وانا ما اعرفش، ما سمعتش الصوت. فكده فكرت ان البريكر اتقفل خلاص، يبقى انا كده عليت عن السيستوليك. افضل انزل بقى، انزل لحد ما اوصل مثلا ل 150. في اللي عند ال 150 هبدا اسمع الصوت. اول ما اسمع الصوت هقول لك خلاص ده السيستوليك، وخلاص واحدد ده ان ده السيستوليك، وافضل انزل بقى لحد ما الصوت يختفي مثلا عند ال 90. واقول للشخص ان انت ضغطك 150 على 90، السيستوليك 150 والدايستوليك 90. الكلام ده غلط، يبقى كده انا غلطت في القياس. ماشي يا جماعه. عشان كده لازم اعمل البلباتوري ميثود الاول، احدد الدايستوليك هو كام، احدد السيستوليك هو كام قصدي. وبعد كده اعمل الاوسكالتاتوري عشان احدد الدايستوليك، وادي الشخص القياس المظبوط بتاعه. تمام كده. هي دي بقى الاوسكالتاتوري جاب، هي فتره من انقطاع الصوت ما بسمعش فيهم اي كورتيكوف ساوند. و الصوت بقى بيختفي وبينزل، يعني هنا في المرحله دي بيختفي وبيبدا يظهر بقى تحت المرحله دي، تحت الاوسكالتاتوري جاب. فانا بغلط في القياس والتشخيص بتاع مرض الشخص ده. ماشي يا جماعه، كده اول سيكشن تمام. هنحل شويه اسئله وكده الموضوع هيبقى اكتمل. شويه اسئله كده يا جماعه، ان شاء الله الامتحان هيجي زيها، يعني مش هيخرج بره نوعيه الاسئله دي. جايب لي صوره لواحد بيقيس الضغط لشخص من غير سماعه، حاطط ايده على الراديال ارتري. طيب نبص على الاسئله. بيقول لي هنا the method used in the picture to measure blood pressure is. ايه الطريقه اللي انا بستخدمها هنا؟ انا بستخدم البالباتوري، مش بستخدم سماعه، البالباتوري ميثود. يبقى كده اول اجابه هي البالباتوري ميثود. it is used ليه؟ بستخدم البالباتوري ميثود ليه؟ عشان اتجنب الاوسكالتاتوري جاب. تمام. الطبيعي ان انا استخدم البالباتوري ميثود الاول، وبعد كده اعمل الاوسكالتاتوري عشان اتجنب اسمها ايه دي، الطبيعي ان انا بعمل البلباتوري ميثود الاول، وبعد كده بعمل الاوسكالتاتوري ميثود عشان اتجنب الاوسكالتاتوري جاب. يبقى كده انا بستخدم البلباتوري عشان ايه؟ عشان افويد الاوسكالتاتوري جاب. الديس ادفانتج بتاعت البلباتوري ميثود دي ايه؟ ان انا ما بقيسش غير السيستوليك، ما بقدرش اقيس الدايستوليك بالبلباتوري ميثود. يبقى كده ميجر السيستوليك بلاد بريشر اونلي. طيب تالت سؤال. The other non-invasive method used in measuring arterial blood pressure is. ايه الطريقة التانية اللي بستخدمها في قياس الضغط؟ هي الاوسكالتاتوري ميثود، ان انا بستخدم بقى السماعة. الادفانتج بتاعها ان انا اقدر احدد السيستوليك والدايستوليك دلوقتي. تمام؟ طيب المينيمال بريشر ان ارتريز جاست بيفور فنتريكولار ايجكشن، مين اقل ضغط؟ هو الدايستوليك بلاد بريشر. والدايستوليك بلاد بريشر قيمته كام؟ 80. الرينج من 60 ل 90. تمام كده؟
ده يعني نظام الاسئله، وان شاء الله الموضوع هيبقى بسيط جدا وسهل. دي تاني سلايد، جايب لي صوره واحد بيقيس الضغط بسماعه، تمام كده. اول سؤال بيقول لي الميثود اللي الراجل ده بيستخدمها في قياس الضغط هنا ايه؟ الاوسكالتاتوري، عشان بيقيس بسماعه، اوسكالتاتوري ميثود. بستخدمها عشان اقيس ايه؟ بقيس السيستوليك وبقيس الدايستوليك. الديس ادفانتج بتاعتها ان انا ممكن اقيس الضغط وابقى في منطقه الاوسكالتاتوري جاب، فلو انا في الاوسكالتاتوري جاب هقيس الضغط غلط واشخص الضغط غلط وهكذا. يبقى كده العيب بتاعها او الديس ادفانتج هو الاوسكالتاتوري جاب. الساوند اللي انا بسمعه ساوند heard during the measurement of the arterial blood pressure by this method. الاصوات اللي انا بسمعها وانا بقيس بقى اسمها ايه؟ الكورتيكوف ساوندز. الكورتيكوف ساوندز، اول صوت بسمعه هو السيستوليك، واخر صوت هو الدايستوليك، او الفيرست ساوند ابير هو السيستوليك بلاد بريشر. دي تاني سلايد معايا. تالت سلايد جايب لي صورة جهاز ضغط وبيسألني أول سؤال two methods used in measuring arterial blood pressure. إيه الطريقتين اللي أنا بستخدمهم في قياس الضغط؟ أنا بستخدم الأوسكالتاتوري ميثود والبالباتوري ميثود. ماشي كده إجابة أول سؤال. تاني سؤال، مين المور أكيوريت؟ المور أكيوريت هي الأوسكالتاتوري. ليه؟ عشان بقيس بيها السيستوليك والدايستوليك. أهو يبقى كده الأكيوريت هي الأوسكالتاتوري عشان بقيس بيها السيستوليك والدايستوليك. الساوند اللي انا بسمعه وانا بقيس الضغط هو ايه؟ اسمه الكورتيكوف ساوندز، وده بسبب ايه؟ بسبب تيربلنت بلاد فلو، اللي بيحصل كده لخبطه في البلاد فلو وهو ماشي في الارتري. رابع سؤال، الماكسيمم بريشر اللي بيبقى موجود في الارتري ديورنج السيستول هو السيستوليك بلاد بريشر. الرينج بتاعه او قيمته كام؟ 120، والرينج من 90 ل 150. تمام، يبقى كده it is about 120 ملم ميركوري. الرينج الطبيعي بتاعه من 90 ل 150. تمام. نروح بقى للسلايد رقم 4. دلوقتي جايب لي صورة لشخص قدامي، هو بيسألني بقى على المناطق اللي بحط فيها السماعة عشان اسمع مثلا الاس 1 والاس 2 وهكذا. فأول سؤال بيقول لي الاريا ديك فين؟ عند الايبكس اوف ذا هارت، ديك اسمها الميترال اريا. الميترال اريا، تمام. and the heart sound best heard in it is الاس 1. الاس 1 كان بسمعه في الميترال والترايكاسبيد. يبقى كده انا سمعت الاس 1 في الميترال اريا اللي هي رقم دي. انما رقم ايه؟ مش هي في السكند انتركوستال سبيس؟ تمام كده. وناحيه الرايت، ناحيه الرايت افتكر اورتا على طول، يبقى ديك الاورتيك اريا. الاورتيك اريا بسمع فيها الصوت الثاني اللي هو الاس 2 بتاع الكلوجر اوف السيميليونر فالفز. تمام كده، ده الاس 2. بعد كده السلايد دي بيقول لي الاس 1 از بيست هيرد باي. افتكر ان الاس 1 لو بيتش، تردد ضعيف، وانا كنت بقيس اللو بيتش بمين؟ بالبل. تمام، يبقى كده انا بقيسه بالبل اوف ذا ستيثوسكوب اوفر. بسمع الاس 1 ده فين؟ في الميترال اريا والترايكاسبيد اريا. في الميترال والترايكاسبيد اريا. ماشي، هو ده السؤال ده. دلوقتي جايب لي دكتور هنا بيعمل راديال ارتري بالسيشن. تمام. اول سؤال بيقول لي it is tested by نقط the radial artery and it is atherosclerosis. atherosclerosis اعرف على طول ان هو بيسأل انا بعمل ايه عشان اعرف الشخص ده عنده atherosclerosis ولا لا. بعمل تيست للارتري عن طريق ان انا بعمل بريسنج ورولينج، بضغط على الارتري كده والف صوابعي حواليه عشان اشوف هل هو شبه الكورد ولا لا. لو هو شبه الكورد يبقى الشخص ده عنده atherosclerosis. يبقى كده الاجابه بريسنج اند رولينج، بضغط على الارتري وبلف عليه كده بصوابعي عشان اعرف هل هو كورد ولا لا. لو كورد هيبقى الشخص ده عنده atherosclerosis. طيب ذا اكسترنال بريشر، الضغط الخارجي اللي انا بطبقه على البلد، على الارتري عشان اوقف البلد فلو، هو ايه؟ هو الفورس. تمام. ده شكل اسئله ان شاء الله، يعني الموضوع هيبقى بسيط جدا والاسئله مش هتخرج بره الاشكال دي. ده كده احنا خلصنا كلامنا بالنسبه للسكشن الاول. بالتوفيق يا جماعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.